ننزل هون باخذكم على الشاط، وناخذ لنا طريق تشوف ما تشوف، وطريق لنا كسب المي، ونلعب نتكل على السبح. كنت بالساحة الأيسر كنازح، بس ما شفت يعني أطيب من منطقتي. قررت أن أرجع للمنطقة القديمة ولشارع فاروق بالذات حتى أحيي هذا الشارع وأعيد الحياة مثل ما كانت سابقا، لأن احنا في منطقة شارع فاروق وفي منطقة الإقلاعات نحس بالانتماء.